عسلامة. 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 فتيات، منين جيتونا؟ من تونس، تونس العاصمة. أنا تونسية وسورية. انت تونسية وسورية؟ ايه. بين هنا وسوريا ولا تعيش في تونس؟ أنا نعيش في تونس. تعيش في تونس، من ام سورية؟ أب سوري. اب سوري، مرحبا بيك. اما تونسية هكا نص نص. مرحبا بيكم. تقراو؟ Oui. تعطيونا ايش تقراو؟ Bac sciences. حطينا bac maths. Bac maths، التمحريث. Oui, beaucoup، برشا تعب. بعد semaine bloquée وبعد semaine de correction، شنو هي الوضع؟ محرج، وضع محرج، مازلنا قاعدين نستوعبوا كيف باش يتعدى العام. Juste كبسونا بالنوتات وهنا نحضروا للاخر العام. ان شاء الله ربي معاكم. النوتات ما كانتش قد التعب؟ ما كانتش، خاطر يحبوا يكبسونا بالسيف ويحبوا معناها c'est pour notre bien هو في الاخر بالكل، mais quand même معناها يطيحونا في ال moral شوي. كي نقولوا bac sciences نقولوا sciences coefficient 4، maths coefficient 3. و physique coefficient 4 زادا، معناتها 3 matières principales. Maths coefficient 4. أيوة، physique. تقراو فيهم les matières de base هذوما الكل، تقراو فيهم études اكيد؟ Bien sûr، اه. شهريا قداه؟ شهرين. شهريا قداش تدفع فلوس études؟ شهريا الكل في الكل يتيحوا في 300، 300، 400. دينار كل شهر؟ 300 juste études نتاع ال base نتاع les matières. Maths و physique هذوما 300. ايه، ليه ما هو فما profs كل ساعات يزيدوا des séances في وسط الجمعة. Voilà، مش séance واحدة وسط الجمعة. ساعات يزيدوا، ايه. Voilà، au moins deux séances وسط الجمعة فما prof يعطيوك، وساعات معناها l'étude يقعد ب3 سوايع، 4 سوايع، تروح للدار مع 9 et c'est voilà، معناها هذاك هو التعب الباك. ما يسال، ان شاء الله بنجاح اكيد، من كد وجد. ان شاء الله ربي ما يضيع لكمش تعبكم، انتم تعملوا اللي عليكم واكيد باش يكون النجاح حليفكم ان شاء الله. هكا شوية des énergies positives. إيه. اليوم هبطوا لشارع بورقيبه، قلتوا لي باش تتفرجوا في فيلم. Bien sûr، JCC مو الجمعة هذايا، donc كل يوم هنا هابطين بالذمة باش نتفرجوا. تنفيسه. ايه، déjà كلمتني قالت لي نمشي، قلت لها نمشي. هيا هيا. ما عملنيش programme. هيا هيا. اي. Tout simplement، déjà عجبتني فاست كيف عملوا في شارع حبيب بورقيبة سينما شارع. أي، فما سينما. اي، هذيك عجبتني الفازة، تنجم تدخل gratuitement وتتفرج في افلام على sur le monde entier. Loisir السينما، تحب السينما انت بطبيعتك ولا هبطت هاكا JCC نهبط نعمل طله وكهو؟ Non، loisir، déjà حاب نكمل في ال domaine هذا، ال domaine تاع السينما. من سينما، تقرا سينما، من sciences ماشية باش تنقز للسينما. إيه؟ عائلة في بالها؟ العائلة في بالها. موافقينك؟ موافقين، خاطر في الاخر لازمك تكمل في الحاجة اللي تحب عليها. كان تكمل في الحاجة تحب عليها باش تعمل جو وباش تنجح فيها. Passion اهم حاجه، مش كل شيء هو تكون je sais pas معناها محامي ولا طبيب. C'est vrai يوصلوا، mais كان ماكش عامل جو ولا ماكش تحب الحاجة ماكش باش توصل في الاخر. معناها les parents نتاعك ما همش مأثرين؟ خاطر نعرفوا شعب العلمية هذيا يمشيو كما قلت انت صيدله، médecine، حاجة كما هكا معناها. اي، اما تو خاصة تحب تمشي لل domaine هذاك لازم de un score توا عالي برشا، يوصل حتى ل 170، وصعيبه برشا توا باش تنجم معناتها توصل لل score. و c'est pas حتى OK نقول وصلت لل score، من بعد القراية خاصة médecine باش تكون برشا تعب، خاصة معناها في تونس، كان ما تبداش معناها بالحق تحبها ال matière باش تعبك برشا في حياتك. شنو ناوية تعمل ان شاء الله بعد الباك؟ انا الحق ما زلت نشوف ال score نتاع الباك ومن بعد نقرر، وفي نلقى حاجة تعجبني وتوالمني وحاجه نجم نقد فيها روحي هكاك. العائلة ماهيش باش تتدخل؟ ما حكيتوش هكا شوية في الموضوع نتاع التوجهات من بعد؟ لي لي، مخليني نكمل الباك ومن بعد جيك نحكيو، اما الاكثرية قالوا لي اعمل اللي تحبه هكا. برافو، معناها نقص الضغط نتاع العائلات بحكم score، خاطر score قاعد يعلى عام بعد عام. معناها برافو انه les familles ولاو يفهموا في الحكايات هذوما وينقصوا الضغط على صغارهم. اي، خاطر فما برشا ضغط، واحنا déjà قاعدين نضغطوا على رواحنا، كان زاد les parents باش يكملوا. و déjà عنا ال profات كون برشا على الصغير معناها، donc voilà. مؤخرا كان سمعتوا، اكيد تتبعوا على les réseaux sociaux، فما شكون بنيات هذوكم في المزونه انتحروا جراء النوتات، ما ماتوش، فاق بهم ال concierge نتاع ال lycée وهبطهم. ما نعرف شفتوها ولا لا. فما بنيه جاتها سكته قلبيه، سمعت بها ولا؟ ترى انه النظام ولا البيداغوجي نتاع متعبه؟ اي، متعبه. في ال terminale تو تعتبر معناها في ال terminale هي، تعطينا ال point de vue نتاعك. بالحق احنا اليوم محتاجين انه نفهموا الغلطة وين. الغلطة في ال système éducatif خاصة. معناها توا par exemple في ال semaine bloquée، كان نقارنوا ال régional باللي عديناه معناها اللي عديناه en tant que prof عملوا، مش نفس الحاجة الجمله. ال niveau يطلعوا فيها اكثر من اللازم، اما هو حاجة باهيه كيكا، معناها مش يهبطوا في ال niveau كيكا، انت تكون تعرف انه تعرف ال niveau نتاعك باهي. معناها تعرف مستواك الحقيقي. ومعناها حاجة باهيه. تو par exemple في ال semaine bloquée régionale سميو عدينا بالقدا، خاطر par rapport ال contrôle طلعنا. طلعتوا، معناها نوتات طلعت. اي، طلعت شوي. كيف كيف في بالي هذوما les terminales حتى neuvième عملوا لهم ال physique و sciences régional. في بالي معناها هذوما les classes terminales نتاع عملوا لكم régional. لقيت روحك؟ والله شوي شوية، أما عندي رأي على ال système éducatif نتاع تونس. هو راهو باهي وبالحق يوصل، حتى كي تمشي تقارن روحك مع العبيد الاخرين برا في اي بلاد اخرى تلقى روحك طاير بهم الطيران، التوانسة كي يطيروا بهم الطيران. اما الفازة الخايبة انه ما همش واقفين للعبيد، خاطر ما همش واقفين للعبيد اللي تقرا، على خاطرهم في ساعة ما يأيسوا ولا حاجه. مش كلهم، اما كلي اي شو هو ال système باهي على الاخر ويوصل العبد، يوصل طياره. اللي يتبع يوصل. اما راهو مش الكل ينجم ما يأيسش، ينجم خاطر كل صعيبه. لازم نفس طويل. اي، لازم نفس طويل ولازم واحد ما يأيسش الجمله، وهذيك الحكاية لازم تدخل انه يعاونوا شو اسمه التلميذ، يعاونوه نفسيا وكل شيء. ولا لازم معاونة نفسيه. انتم تو في terminale كملتوا، ان شاء الله ربي معاكم، تقترحوا حاجات كنتوا تتمنوها تكون موجودة في ال lycée؟ والله برشا حاجات، par exemple الكلوبات. تو انا اكتشفت انه في ال fac تلقى الف club، برشا كلوبات تنجم معناها يخرجك من l'univers نتاع القرايه، يخليك معناها تاخو تنفيسه في الكلوبات، تعرف العباد، تمشي معناتها تقرا الحاجة اللي تحبها و en même temps يكون عندك loisir à côté. في ال lycée ما فماش، ما عندكش الشيء هذاك. مش فما ليسيات فيهم les pilotes عندهم، اما les lycées étatiques ما عندهمش هذاك الشيء الخايب. حطينا نحب نقول على الكلوبات لازم يكونوا برشا. في ليسينا عندنا كلوبات، اما كلي ما قعدوش. حبينا نعملوا club théâtre وكلي ما مشاش ياسر. التلامذه ما همش قاعدين ما يعتبروا اي حاجة في ال lycée يعتبروها ضغط وخايبه، اما هو لازم ال lycée يوليو يحبوه. ديك هي. ما تقترحوش مرافقين نفسيين والاجتماعيين في المعاهد؟ لازم والله لازم، خاطر لازم التلامذة يلقاو شكون يحكي وشكون يشجعهم، شكون يهز لهم moral، على خاطر ساعات مش العائلة نتاعو تبدا فنية ولا تعاونهم، تشجعهم على النشاطات هذيا وما تشدهمش. ساعات ال rôle نتاع ال communication يبدا غايب في العائله. انت تشجع حاجة كيما هكا، معناها تشجع انه يكون فما مرافق نفسي واجتماعي في المعهد؟ bien sûr، لازم au moins deux، خاطر لازم au moins deux في كل شنية؟ زوز مرافقين في كل lycée هكاكا، خاطر واحدين، خاطر يجم يكون l'élève ما ارتاحش الواحد، يلقى au moins الاخر، خاطر ما مش ديما باش ترتاحي لا لعائلتك، تنجم تكون ما عندكش صحاب، تنجم تكون تحس روحك متوحد. donc هذاك هو اللي يوصل انه ما عادش تلقى l'envie نتاع الحياه. ميرسي، ربي نجح. merci beaucoup. وان شاء الله توصلوا في يوم من الايام كيما انتم تحبوا. عايشك، ميرسي.